حد ماسك جامد وازاي افك منه بالطريقه دي عن طريق المفاصل بتاعت ايده. ازاي تشغل المفاصل دي تقفلها كلها في بعض تخليه يفك غصب عنه. انك تاخد اللي ده من فوق تاخد ده من تحت وتبقى بالشكل ده. كاتش امسك جامد جامد تشنج جامد واو. ها دي من فوق دي من تحت نشتغل على المفصلين دول بالشكل ده كده. حتى لو فضل ماسك انا ما بقولوش يسيبني، هو ماسك جامد. انا باخد ده هنا في اللحظه دي اللي باخد دي هنا بتبقى قارص على الكوع بيحصل له كده اهو. ده شغلها في البطيء. اوه سوري. يس هنا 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 بص الكوع بتاعه اتعمل ازاي. طب حتى لو كوع التانى برضه عادي هيشتغل بالشكل ده، ولو اتفرد هيشتغل عليه كسر هنا بالشكل ده. انا حتى لو نزلت معاه هقدر اضرب. فمفروض متني مش فارق معايا الشخص ده فارد ايده فارد ايده اهو هشتغل عليه. لو تاني ايده بالشكل ده اهو برضه هشتغل عليه بالشكل ده. تمام. دي طريقه سهله جدا تتخلص بيها من اي حد.